everyone, welcome back to my channel لوجي فاني. لو انتوا لسه جديد على القناة تعملوا لايك وشير وسبسكرايب وتفعلوا جرس التنبيهات عشان اوصل لكل فيديو جديد انا منزله. انا النهارده هعمل فيديو السلايم الشفاف. بصوا انا جايبه دي ب4 جنيه ودي ب2 جنيه. انا قلت اما اجيب الاتنين يعني اجربهم معاكم، معايا الاتنين نفس النوع. وكمان معايا دينكور ده فيه بجنيه وفيه ب2 جنيه من عند العطار، لو بيتعمل على ما اتوقع يعني بيتعمل بالجبنه القديمه. فهو ده انا جايباه بجنيه، بيجيبوه في كيس كده. وهنحتاج ميه علشان هتشوفوا معايا دلوقتي انا هحط الدينكور ازاي. وكمان مش هنحط كل الكميه دي عشان لو حطينا كتير السلايم هيطلع ناشف ومش هيطلع حلو معايا. انا هعمل واحد بالدينكور وواحد بالبرسيل. هجرب. معايا معلقتين عشان المعلقه دي هبقى اقلب بيها اي معلقه هبقى اقلب بيها على غيرها، والمعلقه التانية هبقى احط بيها الدينكور. فدلوقتي هبقى هحط الغيرة دي ب2 جنيه ودي ب4. اهي بيكون هو كده بيتلزق بيه الحاجات اللي هي بتاعت الفول. دلوقتي هحط كل العلبة. في حبة صغيرين قوي هسيبهم للاخر عشان لو السلايم طلع ناشف معايا ما بقاش، يعني لما يطلع ناشف معايا يبقى احط منه شويه. بصوا لو انتوا عايزين تحطوا لون انت عادي لو حطيته، بس انا مش عايزه احط، انا عايزاه شفاف اهو. هو مش هيبان بس احنا ممكن نحط عليه شويه ميه صغيرين قوي. ونفضل نقلب لحد ما يبقى كده. بصوا بقى نجيب الدينكور كده نمشي على الحاجات دي. كان دلوقتي وقفت الفيديو عشان اجيب المقص وافتحها. بصوا الدينكور بقى اللي هيتبقى من هنا هتحطوه في برطمان او في اي علبه، عشان يعني احنا ممكن نستخدم حبه صغيرين قوي في الاخر هنرمي كل ده، فعلى ايه نرميه؟ فنحطه في علبه احسن يعني. بصوا انا هحط حبه صغيرين، بصوا هم حبه صغيرين قوي يعني طرطوفه المعلقه كده هنحطها، مش هنحط كتير، ممكن بس احط حبه صغيرين كمان وبس. ونفضل نقلب فيهم كويس قوي لحد ما نلاقي الميه كده بيضه. بصوا دلوقتي قلبته خالص، احطه على جنب وهقلب السلايم حبه صغيرين. بصوا بقى انا دلوقتي حطيت حته لون صغيره قوي، يعني ممكن ما تتلونش اصلا، بس انا حبيت اديها حبه صغيرين. حطيتها اللون الاصفر. الديكور التانيين
شكله بقى عامل ازاي. شكله الصراحة حلو قوي. انا دي تاني مرة، قبل كده جربته بس قبل ما افتح بقى القناة مجرباه، مطلعش حلو زي كده الصراحة. لعبوا بايديكوا، شوفوا قوامه عامل ازاي. بصوا بدأ يمسك اهو. دلوقتي هدعك بايدي عشان انا كده اتاكدت ان السلايم مش هيلزق ايدي. بصوا حط شويه دينكار صغيرين. اكتبولي في الكومنتس ايه اكتر فيديو عملته في الشانل اللي عجبكم. شكله حلو قوي. بصوا بقى احنا لما نعمل السلايم التاني هنسيبه يرتاح بقى، عامل زي البيض الابيض. لما البيض يعني عامه لما بنفصل الصفار لوحده والبياض لوحده، البياض بقى لما بنعمله فوم. شكله الصراحه جميل قوي. بصوا بقى عشان الحاجات اللي فيه دي تروح، سيبوه 10 دقايق او نص ساعه يرتاح وتغطوه كويس قوي. بصوا انا هحط عليه شويه دينكار علشان حاسه بيلزق، فانا عايزاه مظبوط خالص. بصوا دلوقتي هحطه في علبه واغطيه كويس قوي، وعلى ما اعمل السلايم التاني بالبرسيل هغطيه كويس في علبه ونشوف بقى النتيجه الاتنين مع بعض. بصوا انا دلوقتي اوريكم مقطع جزء من السلايم. بصوا انا مش هنزل الفيديو بتاع السلايم اللي هو لونه ازرق دلوقتي، هنزله بعد الفيديو ده الجزء التاني كمان شويه. ويا رب الفيديو يكون عجبكم. بس هو ده الفيديو، باي.